سبيل الرشاد، قناة سلفية دعوية على منهاج النبوة. يقول سائل: أسأل بعض الإشكال عند بعض الشباب في المبتدعة والاستفادة منهم ومن كتبهم، يريد الجواب أو المشاركة في حل هذه المشكلة. وفي معنى هذا السؤال سؤال آخر، وهو: إذا كان شيخ الإسلام قد استفاد ونقل من كتب المحاسب كما ذكرت، وفيه بعض الابتداع كأسلوب التصوف وأسلوب أهل الكلام، إذا لماذا ننهى الشباب من الاستفادة من كتب بعض أصحاب الأهواء، وسمى بعض أصحاب الأهواء بأسمائهم وليس بلازم أن نسميهم بأسمائهم؟ الجواب: الناس كما نعلم جميعا يتفاوتون في المقدرة العلمية وفي التأثر وعدم التأثر. شيخ الإسلام عندما نقل بعض كلام المحاسب الطيب من بعض كتبه، وتلك الكتب لدينا موجودة الآن التي نقل شيخ الإسلام عنها بعض المسائل، ما نقل تلك النقول واستفاد من تلك الاستفادة إلا بعد أن كان إماما أي متمكنا في العلم. فرق بين طالب علم متمكن يستطيع أن يستفيد بعض المسائل الموجودة في كتب بعض أهل الابتداء، ويستطيع أن يختار الكلام الحسن ويترك الكلام السيء، ويستطيع أن يختار الكلام الذي يوافق الكتاب والسنة ويترك الكلام المبتدع. مثل هذا هو الذي ينبغي أن يستفيد من بعض الكتب، وخصوصا من باب الاطلاع. من باب المثال، من موجود كتب له كتب طيبة وله كتب سيئة. طالب علم متمكن يستطيع أن يفرق بين كتبه التي فيها كلام طيب خصوصا في باب توحيد العبادة، وبين بعض كتبه التي فيها نوع من الإلحاد والانحراف والميل من أهل العقيدة، من أصحاب العقيدة. طالب علم يميز بين هذا وذا له أن يستفيد. لدينا كتب الآن كتب الأشاعرة، حاشية البيجوري على السنوسية، حاشية البيجوري على جوهرة التوحيد، حاشية الدسوقي، وعندكم المواقف بالإيجي. هذه الكتب موجودة الآن في المكتبات. طالب علم خصوصا إذا كان مدرسا له أن يطالع هذه الكتب ليعرف العقيدة الأشعرية وشبههم، فيرد شبههم ويصون طلاب العلم الصغار من التأثر بهذه الكتب. أما طالب علم صغير لم يتمكن بعد لا من حيث اللغة ولا من حيث فهم نصوص الكتاب والسنة، ولم يتمكن بعد
من فهم منهج السلف الصالح لا يزال في الابتداء. لا ينبغي لمثل هذا أن يطالع مثل هذه الكتاب. لذلك علم المنطق بعض العلماء حرموا، وابن الصلاح والنووي حرما. من الذين حرموا النظر في علم المنطق الإمام النووي وابن الصلاح، وقال قوم ينبغي أن يعلم، لكن لمن؟ لصاحب القريحة، لصاحب العقل الكبير الناضج الفاهم. كذلك كتب أصحاب الأهواء تجري فيه هذه الأحكام وهذه التفاصيل. من يستطيع أن يستفيد منها ولا يتأثر بها وهو طالب علم متمكن له أن يستفيد منها، ومن يخاف على نفسه وعلى عقيدته وعلى فهمه لا ينبغي أن يقرب منها. وبحمد الله تعالى اليوم كتب أهل السنة ميسورة وكثيرة ومنتشرة ومخدومة مشروحة محققة. لا حاجة بك أيها الطالب اليوم إلى كتب أصحاب الأهواء إلا إذا كنت تريد كما قلت من باب عرفت الشر لا للشر لكن لأتقيه، من لم يعرف الشر وقع فيه. من هذا الباب لك أن تطالع في كتب الأشاعرة وأمثالهم بعد أن تتمكن من فهم منهج السلف الصالح والعقيدة السليمة حتى لا تتأثر، وإلا أنت لست بحاجة اليوم إلى كتب أصحاب الأهواء. هذا بالنسبة لكتبهم. أما مجالستهم والدراسة عليهم أنا أحذر من ذلك أكثر مما حذر الإمام أحمد من المحاسب، لأن المحاسب الذي حذر منه الإمام أحمد فرق بعيد جدا بينه وبين أصحاب الأهواء اليوم. رجل لديه بعض شطحات الصوفية وبعض التأثر بأسلوب أهل الكلام، لكن أصحاب الأهواء اليوم دعاة إلى الباطل.